تمخضات الكاف وولدت لنا الخبز التورماك اللي غادي يبقى يتستعمل في اي نهائي ولا اي مباراه. اي منتخب حس بالظلم غادي يحاول ينسحب، يضغط ويخدم الماكر، ومشات لكرة القدم في افريقيا بهاد القرارات، نقدر نقول قرارات طائشه تافهه. يعني المغرب كلا الدق ديال بصح، من زمان هو كياكل الدق ومازال المغرب كياكل الدق للاسف الشديد. غادي نخلي لكم خالد ياسين شنو قال على هاد العقوبات وشنو قال قبل باش تعرفوا الحقيقة ديال افريقيا، وفعلا داك الشيء اللي قال هو اللي كاين. خليكم مع هاد الصورة وقراو مزيان شنو قال خالد ياسين، خلوا لنا الاراء ديالكم اسفل الفيديو. bye bye كره القدم في افريقيا ان شاء الله.